بتعجبكم؟ مرويش وقت اللي فلت، فلت مرويش، ايه فلت كفاية يعني فلت. ايه أول مرة بتشوف واحد لابس كيلو زهية؟ بس ما هو احنا البنات أول مرة بشوفوا شاب لابس كيلو ستاتي. هنطلع من هون أزمة. سكي ميكي سيكي هيكي يا أختي. مدموزيل، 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 فرجيني وجهك الحلو. نعوم، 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 شو بك؟ ليش بالفستان؟ فلت نرميش المي. نعوم، شو بك؟ وقف احكي معي. نرميش المي فلت، ما دخلنيش، طلعنا طلعنا حالنا. اي نربيش؟ نربيش المي، انا ماسك بايدي على 3 ساعة، ارجو خصمي، طلعنا حالنا. وليش بالفستان؟ فت على الحمام لنشف حالي، ما في شيء البسه، هوب في جوزة وانا بالملابس الداخلية. اول بوكس والثاني صرت على الطريق، افتكرني روميو الاخ. على الطريق شو بدي اعمل؟ سحبت من عند الجيران فستان. مش معقول. تلفنتني مدام نارا، بدها واحد يشتغل عندها. مدام نارا عرفتها؟ لا. اللي عندها فيلا. على كل حال تلفني بكره الصبح لاعطيك العنوان، ومشي معي هلا لوصلك تغير ثيابك. ممنونك، صار بيتنا قريب فشخة. ها بس عيب تمشي هيك على الطريق بالفستان. حق معك، عيون الناس فارغة. وصليني إذا بتريد على أول الشارع، لأنه بدنا نعرف كيف نفوت على البيت اليوم. مثل ما بتريد، يلا. يلا ألون زيزو.